ديرها مليحة تلقاها مليحة. نشكر جيراني وسكان فخر ناس مروانه، قدركم عالي، راني نحمر في وجه هذه المنطقة برك. لقيت انتقادات ولقيت الناس saboter، بس عندي ربي وعندي الشعب. ارواح ميران، ارواح خالي، هذه سلعه تاع زبون اخويا، هضر معايا بال qualité. بسم الله ما شاء الله. هاتك هاتك، يا صلاح، ها يا صلاح، مرحبا بك، مرحبا. خلي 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 يا سلعه تاع حانوت ميراث. الله اكبر، بسم الله ما شاء الله. انا نهضر معاك بال qualité، هاوليك الخير يا الزبون يشوف واش راهو ياكل عند ميراث. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. والسلعه تاع العيد راهي بقوه، وندير لكم prix مليح. دعموا ميران وعاونوا ميران. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. هاي ديك اللحمة اخويا، روح لي من الزعيم، اروح. الله يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم عند ميران العالميه، راني ديما مع ال premier choix والزريبه ثانية. هاي وين، الحمد لله رب العالمين. مرحبا بكم عند ميران، واللي بغى نبيعوا له تاع العيد راني هنايا. ربي يبارك. هذه نعطيها للزبون اللي عنده فرح ولا اي مناسبه، باذن الله تعالى نحمروا له وجهه. واش قال حمداش؟ رانا هنا خويا وراني واقف على الزبون. احكم ميران، احكم ميران، اروح ميران. شوف السني، شوف ربي وبارك ما شاء الله. خوتي هذا نذبح وانا اروح نهضر مع الله أكبر. ها والله ما تقدر تحدوا. ربي وبارك. اروح نفروا لهما، اروح هضر معايا بالفر. والله ما خرج سنة 260 في اللحم تاع الخروف. نهار كي كان 45 درتو ب 45 شهر كامل، راهو فايت لي 300. بصح انا ما ناكلش douzaine، كيلو شحمه، قلت كيلو يكفيني. والسلام عليكم اميران.